يو الدراري، بحالكم في فيديو جديد من الفيديوهات تاع البرمجه ديال الالغوريثم بالدارجه. اليوم فيديو مهم جدا غنشوف فيه لي انستركسيون دو كونترول، لي انستركسيون سيليكتيف، انستركسيون سي من يعني الكتابه ديالها فهمتوا انها كتعني الشرط. سي كتقولي هي معنيتها باللغه العربيه اذا، وبالانجلي اف يعني اذا. دابا غنبداو نشوفو الشروط، مابقاوش خدام دي بروغرام ساهلين، غنبداو نديرو واحد بعض الشروط في لي بروغرام ديالهم، حيت غير كطرا ديما كيكونوا في شي تمارين ضروري خصك تعمل اف، ضروري الشروط. نعطيكم واحد ليكزامبل اللي ما فهمش. دابا في مثلا فيسبوك تبغي دير لوغين، خصو يكون مود باس و سميتو والايميل يكون صحيح. يعني اذا سي شرط سي كيقول لي مثلا سي كان المود باس والايميل صحيح، يدخل لك ديك لاباج مثلا الكونت ديال ولا اي بروغرام اخر ديال الاوتوماتيفيكاسيون. يعني هذا يعني مفهوم الاول. يعني سي كيفاش كتكتب هاد سي كتكتب سي وكتكتب حدا لا كونديسيون. باغ اكزومبل هنا كان عندنا باغ اكزومبل الايميل يكون صحيح، كدير الوغ ديبي فان، كدير لانستركسيون ديال. وكاينه حاجه اخرى سميتها سينو، اذا كان اذا لا. يعني اذا لا شنو معنيت؟ الا كان المود باس مثلا غلط، سي مثلا نديرو حنا 10 واحد، حنا خصو يكون على الايميل صحيح. هنا سي ايميل صحيح يدير لي واحد العمل مثلا، سينو كان غلط يمشي يدير لي واحد العمل اخر، يقول لي راه الايميل ديالك غلط. باغ هنا لا كونديسيون، سي لا كونديسيون محققه يدير لي هادي، سينو يدير لي هادي. دابا نشوف واحد ليكزامبل صغيره. دابا عندنا كالكولي لي تاكس دان شيفر دافير ساشون كو 10% الا كان شيفر دافير صغر من 5000، وإلا كان 20% سي شيفر دافير كبر ولا يساوي 5000. اذا نقراو من عند لوتيزاتور، يعني هادشي كتكتبو في البروغرام ديالك، كدير الغو داكشي فاريابل داكشي، كدير ديبي ليغ وكدير هاد العمليه. يعني كتبدا هنا كتكتب مثلا سي، كتكتب الشرط حداه، من بعد كدير الوغ شنو طاكس تافيكت عليه هاد الشيخ دافير مضروب في 10%. يعني قلتيه كيما عطاوني هاد الشروط ونقول الا كان 5000 الضرب. يعني هذه العمليه اللي بغينا. سينو الا ما كانش صغر من 5000، اذا العكس ديالها يكبر او يساوي 5000. ماشي ضروري حنا نكتبوا السي اكبر من هذا، ملي كيكونوا جوج شروط يا هي لا. هذه هي الا كان صغير يكون اكبر من او تساوي، هي العكس ديالها. الا ما كانش بحال هكا يكون، الا ما كان بيض يكون كحل. يعني كدير سينو العكس ديالها. دابا نشوفوا واحد الشرط اخر سي، ولكن سي امبريكي شنو معنيتها؟ دابا كدير واحد الشرط يتحقق لك، يدخل لك يتيستي واحد الشرط اخر. باغ اكزومبل عندنا نقولوا ليه بغيناك الا كان عطي واحد ثلاثه شروط لجوج. باغ اكزومبل الا كان مثلا نطلبوا من شخص يكتب السكس ديالو الجنس، واش راجل ولا نقولوا ليه اذا كان راجل اوكي دخلوا لي يدير الشرط الثاني هو يكون كبر من 35 سنه. يعني انايا الشرط ديالي هو يكون مثلا شخص راجل وكبر من 35. اش كيدير دابا؟ كيتيستي هذا. الا كانت سي صحيحه دخل يا يمشي يدخل يتيستي واش كبر من 35. الا كانت من الاول غلطه، كان مرا كتبات ليا فام، اجي هنا يقول لك لا فام غلط، لا مبغيناش لي فام. يجي يدخل لي الشرط الثاني ديال تلقى راجل ولكن كتب لاج ديالو كتب 15 سنه، يجي يقول لي لا. يعني تحقق الشرط الاول كاين الشرط الثاني لا. بحال هكا هادي سي ان فري بي. يعني كاين الشرط وكاين كيتحقق الشرط، كندخلو نشوفو الشرط اللي من بعد. بحال هاي الشرط الاول كان صحيح كيدخل لي الشرط الثاني، كان صحيح كيدخل لي الشرط الثالث. يعني هذا مثلا راجل وكبر من 35 عام ومغربي، انا بغيت هاد الشروط غيدير لي هاد انستركسيون.
الا ما كانش مغربي غيدير لي هاد انستركسيون، الا ما كانش كان صغر من 35 غيدير لي هذا، الا كان مرا غيدير لي هذا. كنتمنى يكون مفهوم هذا الشيء. يعني سي كاين سي امبريك، يعني سي امبريك بزاف الشروط. وكاين دابا غنشوفوا واحد الحاجه اخرى ديال سينون، كاين سي سينون، ودابا غنشوفوا سينون سي، هي اللي غتكون في فيديو جاي باش ما يجيوش الفيديو طويل. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، الى الفيديو الجاي.